النوم الكتير في الحمل استجابة من جسم بيبني حياة. تلاقي نفسك طول الوقت عايزة تنامي، الصبح تعب، الظهر نعاس، بالليل نوم عميق ممكن يمتد لساعات. ناس تقولك بتنامي كتير، لكن الحقيقة ده مش كسل، ده جسمك بيشتغل بنظام جديد تماما. ليه الجسم بيطلب نوم زيادة؟ أولا الهرمونات، من أول الحمل الجسم بيفرز هرمونات زي البروجسترون بشكل عالي، والهرمون ده بيخلي الجسم مايل للراحة، بيدي شعور بالنعاس. ثانيا التعب الجسدي، كل عضو في جسمك بيشتغل علشان يهيئ بيئة سليمة للجنين. القلب بيضخ أكتر، الجهاز الهضمي بيتأقلم، الدم بيزيد، يعني طاقة مستهلكة، وده بيترجم إلى احتياج للنوم. ثالثا التغيير النفسي والعاطفي، حتى المشاعر بتبدأ تتغير ما بين فرحة وقلق وحماس وخوف. العقل بيحتاج فترات من الفصل المؤقت، ده بيحصل في النوم. رابعا استجابة ذكية، النوم مش هروب، هو عملية ترميم داخلي. الجسم بيستغل النوم في إنتاج الخلايا، توازن الهرمونات، ودعم المناعة. مش كده بس، تحسين المزاج. هل النوم الكتير خطر؟ في الغالب لا، لكن لو النوم بيستمر لساعات طويلة جدا ومصحوب بكسل مفرط أو دوخة، يفضل مراجعة الطبيب. تأكد من عدم وجود نقص في الحديد أو الغدة الدرقية، أو مشاكل في ضغط الدم أو سكر حمل. نصائح للراحة الصحية: نامي وقت ما جسمك يطلب، بس حافظي على حركة خفيفة خلال اليوم. افتحي الشبابيك للهواء الطبيعي ينعش الجسم. كلي وجبات متوازنة بتعزز الطاقة. لو قدرتي امشي ربع ساعة يوميا حتى لو جوه البيت. في النهاية النوم الكتير مش علامة ضعف، بل هو استجابة من جسم ذكي بيحضر نفسه لأعظم مهمة في الحياة، تكوين روح جديدة. وكل ساعة نوم هي مساهمة في سلامة جسمك النفسي والجسدي عشان تستقبلي صغيرك بأجمل حال.